هاي جايز، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. فكرة فيديو اليوم عبارة عن راح أعلمكم كيف تخلون صوتكم زي المشاهير في كيني ماستر، زي ما تشوفون دحين. انتم طلبتوا في المنتدى تبون أني أسوي شرح اسمه كيف تخلون صوتكم زي المشاهير، تمام؟ وأنا مو دانا، أنا مو أنا مو ورد، أنا دانا، لأن ورد مشغولة، تمام؟ فيلا أول شيء نروح كيني ماستر، نحط سرعة الفيديو، نحط هنا. أو إن شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسوا اللايك والشير، اللايك والشير، سبسكرايب، باي.